فرق السن بيناتنا والعمر. احنا فاحد الايام انا وياه قاعدين رايحين الى مجلس عزاء. فكاتب له اربع ابيات هو او ثلاث ابيات. فقراهن الي واحنا متوجهين يعني. نعم، اثناء الطريق. اثناء الطريق، فعجبني، الامانة عجبني. فاثنيت عليهن، ولو سعد محمد الحسن ما دعاني اثنى عليه يعني. بالليل اجتني برسالة الابيات نفسهن، حسيته قل لي جاوبني. يعني شلون نقول حركني. لان الابيات بيهن اسئلة ويريد مني اجوبه. فشلون ارد عليه يعني؟ هو سعد محمد سعد الحسن محمد وانا الحسن، تلميذ. جبل ميسان انا الشعري. تلميذه. انا تلميذه. هو شو يقول لي؟ يقول لي تقدر تخلي القطع، هاي الابيات السعد محمد الحسن. تقدر تخلي القطع ويا الصقور تطير، وتقدر تشبشي الكدش ويا الاصيلة تغير. الله الله. مثقال غيره ابد لا تخلي بالخنزير. الله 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 الله. هنا مسالة سؤال. يريد جواب. نعم، ثلاث ابيات وكل بيت به سؤال. سؤال. وبرساله. نعم، وسعد محمد الحسن. وسعد محمد الحسن هو. الله يرحمه. فجاوبته قلت له سعد عمي، سعد عمي الاصيلة تكترت غاد. الكديشه اللي بقت بالملعب تغير. الله الله. القطت عفرت يا عم تحدر صقور، لان وقتك رد وقص المناقير. اخذ كومة انذال وسوم بالسوق. تجيب ارخص سعر من الخنازير. حياك الله. ترى الخير تغدى بطابق دنان، والعنبر صف حصة الزرازير. الله الله، ترى الخير تغدى بطابق دنان. الله الله. والعنبر صف حصة الزرازير. اذا الخرنوب خيم فوق المروز. تظل مهضومة يا سعود النواعير. الله الله. واذا خلف في شكهم ساعة العوز. عليش اتفق متحمل الشواجير. الله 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 الله، حلو. اذا خلف في شكهم ساعة العوز. عليش اتفق متحمل الشواجير. شواجير. واذا شيمت خبزهم كوم تكشاش. حكها ديور بالخبزة التنانير. الله الله. ظل واقف سعد وقفة خشم طوف، الشغلة تعقدت وتريد تدبير. الله الله. حتى الحيرة حارت بينا مرات، بخيت الكظلة حيرة براحته يحير. حتى الحيرة حيرة حارت بينا بينا مرات. مرات. بخيت الكظلة حيرة براحته يحير. من نكتب قصيدة قبالة ألقاك، ومن عكازتك لوحة وتصاوير. الله الله. هي عصة تبختر بيدك تلوك. حلو. ومن عتها القصيدة تريد تقدير. حياك.